اكتر حاجه بتفرحك؟ ربنا يسترها ويستر البلد ويستر اللي فيها ويستر الناس كلها، اهم شيء ربنا يستر كل الناس ويخلي السيسي علينا يا رب، ربنا يكرمه حاجه النبي. اكتر حاجه بتفرحني نجاح ولادي اصحابي ده. اكتر حاجه بتفرحني الاب مرتب لما بلا بتعبتي مبسوطين وانا مبسوط. يعني انت شايف حاجه فيه بتفرح في البلد دي؟ خلاص احنا تعبنا يعني، حرام اللي بيحصل فينا ده، ولا عارفين نأدي حتى طلبات بيوتنا، حرام.